قلينا مع البصل بالاول الزيت 100% زيت زيتون مع البصل والثوم. يعني والله وصف خلطة الدجاج بتشبه شوي خلطتك اللي عملناها قبل. في منها مع الفليفلة، في منها هلا مع الفليفلة حتى اذا بتلاحظي نفس الريحه تقريبا كمان. نفس الاشياء. طيب ايش ضل نضيف؟ ضل نضيف اللي هو الخضار. رح نحط الفليفلة، الالوان. بحس الاولاد الصغار بتقبلوا الكاسادياز وبتقبلوا الفاهيتاز يعني 100%. حتى لو ما بيحبوا الخضار كثير بس بتقبلوها بهاي الشكل. ممكن هيك بحس يعني. هلا هو يعتبر زي الفاست فود بس نقدم لهم اياه. حتى بدنا نعمل كمان دب. ايوه حيكون موجود فيه كمان الجريك يوغرت، فحتى انه الطفل بيقدر يعيش الاكسبيرينس نفسها، انه بيمسك الساندويش بيغمس بالدب، ففعليا زي كأنه عم باكل فاست فود 100% بس بطريقه صحيه 100%. رهيب. زيد ايش اسم صفحتك عشان الناس؟ اسمي هي باسمي زيد حطيني. زيد حطيني؟ زيد حطيني على الانستغرام. على الانستغرام موجوده. زيد بقول لي قابلنا بجوز قبل 8-9 سنين. صدمتني 9 سنين 9 سنين 2017. واو. طبعا وجه تحيه كبيره لهيثم حواشين وجمال عرموش حبايب القلب. كان عندنا مشروع هيك لطيف 100%. كان المفروض نعمل هيك ابلكيشن رياضي بس ما كمل المشوار، ما كملنا بالمشوار. واحده من الفنتشرز اللي عملناها بحياتنا. تعرفت صورنا مع زيد. تعرفت على يزيد هناك انا. صورنا معاه كم من تدريب رياضي وكم من كان يوم حلو صراحه. يوم جميل طبعا. طيب شو رايك يا زيد؟ بتحب تعمل الصوص؟ هلا رح اعمل الصوص اللي هو رح نستخدم جريك يوغرت من المراعي. انا استخدمت اللي هو ال 2% فات. وهو اصلا فيه 10 جرام اوف بروتين. 10 جرام اوف بروتين. فكره لانه دائما الرانش او هيك بيكون كثير فيه مايونيز وصوص، هيك انت عم تعطيهم اياه بطريقه خفيفه. انا بحرك لك اياها. نحط الجريك يوغرت. رح نضيف معاه خردل وكمان عسل. يا سلام. هيك بعطي طعم حلاوه مع الدب. اوكي. رح نستخدم بابريكا، عصرة ليمون. حلو. انا شو مشكلتي مع الكاسديه شيف؟ الفلفل الملون. الفلفل حلو. هلكنا انت والفلفل الملون. نعمل لك وحده بدون، خلص تزعل. ونحركهم مع بعض. بتزبط بدون فلفل. طبعا. يعني بتقدر تحط ذرة بس جبنه خلص. جبنه بكفي. هي الدب صار جاهز. فعليا هي بتاخذ 20 يعني اقل من 20 دقيقة اعملها. كلها على بعضها 100%. اوكي. هلا في كمان شيء صغير رح نضيفه احنا مع الدجاج، مش على النار دايركت. بدنا نقيم الدجاج نحطه هون بعد اذنك. يعني هو استوى خلص استوى هيك. طبعا لانه عملناه تحت الهواء الدجاج قبل الخضار. يعني كان هو نص سوا. هلا عشان نعطيها تكستشر يكون كريمي ويكون كمان فيه تشيز، فايش احنا شو بدنا نحط معاه؟ ايش؟ بدنا نحط معاه جريك يوغرت. يومي. اوكي هاي. بدك وحده ثانيه في بالثلاجه. واحده ثانيه في بالثلاجه. في اظن البينك او مش عارفه اذا ازرق. نعم تمام. هاي بتعطيها الكريمنس. هلا بدل ما استخدم كريمه تكون ثقيله او استخدم جبنة صوصات دهن مثلا او كذا، فاحنا استبدلناهم. استخدم صوصات ثانيه اللي تعطيها هي دسم كثير. لا انا بحط الجريك يوغرت مش عشان بس فوائده، عشان يعطيني الكريمي تكستشر. بس قد ايه حلو انه قادر تجمع طعم وفوائد غذائيه وفوائد وشكل كمان. يعني يا جماعه عن جد يعني قد ايه رفعنا نسبه البروتين اصلا بهاي الوصفه. يعني البروتين فيها كثير عالي. كثير عالي. كمان بستخدم جبنه الموزاريلا من المراعي. هيك بعطيها غير انه تشيز تكستشر برضه زادت نسبه البروتين والكالسيوم في الوجبه. اوكي. هلا هون بقلبهم مع بعض. هلا شكلها كامل بيختلف. بس بدي اطمن على طارق سلامه، كيف حالك؟ شيف علينا تذاكر الباستا الوصفة. لاني شايفتك مش طالع صوتك بس. صحه وهنا. فاذا بنلاحظ حلو التكستشر صار حلو كريمي مليانه جبنه. يلا نبدا نحشي. شو رايك عشان هلا دايركت الوقت؟ يس. هلا هون هي الدب عندنا جاهز. خليني احط لك الدب بصحن اصغر شوي احلى. حنستخدم خبز تورتيا اي نوع، بس انا بفضل انه يكون اللي بيكون عالي البروتين ويكون من الطحين الكامل. هلا بنجهز الحشوه. سلام.
بعد اذنك يا زين نشغل. نرجع على العين نفسها يا زيد عشانها سريعه. 4 دقائق معنا. ممتاز بزياده. وزياده كمان. تدهنها شيء ولا خلاص؟ هلا خلص بزبط هيك وبزبط هيك. أوكي. بس احنا صراحه عشان نختصر الوقت اوكي ما دهنتها بشيء. فهيك فعليا احنا حولنا الكومفورت فود اللي كل الناس بتحبه لشيء صحي وبنفس الوقت كثير زاكي. يمين والله زاكي مع العسل. صح وهنا شوف. وحتى كمان بزبط انه احنا نجهزها زي هيك، نغطيها بدون ما نحمرها. اكيد. نلفهم بقصدير وبنحطهم بالفريزر وبعده. ممتاز. اي حدا برجع من المدرسه طوالي بمسكهم ولا بحضرهم على المقلاي، يعني حتى مش بس للاطفال، لنا الكبار احنا كمان طبعاً. نفس الشيء. طبعا يعني هذا الاكل انا مستعد اكله كل يوم، اعيش عليه كل يوم، ما عندي ولا اي مشكله. بتاخذ ثلث ساعه معنا، مليان قيم غذائيه عاليه وبنفس الوقت كثير زاكي. اوكي. يعني اذا بنلاحظ الجبنه بتمط. واو هذا المطلوب. لا وانت كسرت يعني نسبه الجبنه بالجريك يوغرت 100%. ففكره ذكيه يعني. اوكي طيب نحاول بدنا نقلبها ولا لسه؟ يس. معلقه ثانيه. اهلين شيف ديما. اهلين استاذ. ما بقدر ما ما اتحش بتقدر حالي. اهلا وسهلا. لازم اتحش مطبخ حالي. يعني لسه هي بدها لسه ما شوي. اخذت خليها- لون بس خليها. هم موجودين. خليها بس انا خليني منفعة ارفع لك فيها. الحراره شوي. اوكي. اه وفي شيء ثاني انا عملته كمان اذا بنلحق اشرح عنه. اوف هذا الاشي عند هذا الإشي جبتني اياه وهيك. يعني خليك كمان هلا انا بجيب لك اياه. حابب احكي شغله عن الناس كمان بتفكر انه الجريك يوغرت بس بيكون اعمل فيه فطور، اعمل فيه مع فواكه. فهاي فعليا عباره عن جريك يوغرت. خلينا نفرجيها على الكاميرا وين زيد. الكاميرا؟ وين الكاميرا؟ هذا الحلو هذا زيد الحلو. عمله عباره عن جريك يوغرت مع جيلي زيرو شوجر، واذا مش موجود الجيلي زيرو شوجر ممكن استخدم جيلاتين. تمام. فهيك هاي كمان هلا طالعه ترند ان واو. كل حدا عم بيرجع بياكل جيلو عشان الجيلو فيه انا جيلاتين. بحب فيه الجو جيلاتين صراحة. غير كثير فوائد، مفيد غير للبشره فوائد وللشعر، الجيلاتين. فراجعين الناس شويه مهتمين 100% فيه. للمفاصل غير فوائد الجيلاتين. كمان ايش منظره كثير فن صح. وحلو. صح. لما حدا من الاطفال يشتهي شيء حلو بدل ما اعطيه ديزرت مليانه كلياتها سكر ممكن اقدم له هاي. صح. حتى مش شرط للصغار، للصغار الكبار اللي زينا لو تحط هاي قدامك مية اخر بالمية. الليل باكله بالأعراس بتاكلها. خليها هيك شوي بنقلبها هلا. والله انا حابب اجرب الجيلو كمان. جرب الكسديه. يعني كسديه مش أنت عارف عشان صراحة إذا الفليفل. رح اقدر عشان الفلفل الحلو عشان كثير اكلت. فبس ممكن نحلي. ثانك يو. تحب تجرب الجيلو شيف؟ انا رح اجرب الجيلو تفضل. طبعا. وفعليا الجيلو هذا بثلاث دقائق بنعمل. ما بس بياخذ بنخلط الجيلو او الجيلاتين مع الجريك يوغرت. اذا ما كان متوفر جيلو بفليفر حطه بكاسات او بقوالب زي ما بدك. 100%. كيف؟ صحة وهنا. يمين. اوكي يعني صح. هلا بنعتبر انها زاكي. تحمرت. انا هيك جد حليت على المضبوط وخلص يعني. من هون لبكره ما بدي لا اكل. عاد ما اكلت. ما اكل ابدا. اوكي طيب هلا ضايل عندنا وحده بنحمرها بس ما راح نلحق اتوقع. لا هيك فإحنا كفايه. بس من طولها. يا سلام. تمام. خلينا نحط هاي هون اذا بدك عشان يصير البورد قدامك نظيف 100%. ومرتب. ثانك يو شيف. حلوين. خلينا هيك نفرجيهم على صار الهواء. حلقه ممتازه اليوم. هون في طبق اوريدي جاهز. يس خلينا ممكن نجيبه بالله يا أجيبه؟ زيد نفرجيهم اياه. فاذا هي الكاسدياز بطريقه صحيه. يا سلام. كثير عجبني الجريك يوغرت مع الجبنه جوا. فكره. اعطتها التكستشر كريمي. هي فعليا في طول سكينه بس بعد اذنكم. فاحنا هيك بنقسمهم كمان. خلص باللانش بوكس ولا احلى من هيك. هدول خصوصا بيقدروا اذا ياخذوا الاولاد لانش بوكس شوي اكبر بالعمر. على غدا شيء سريع. شو واحد جايب معاه كسديه على المدرسه مصيبه قصه. كل الصف الله بصير يرحم صاحبه. ايام زمان.